جاهزين؟ okay. شوفوا هذا عقاب اللي ما بيرتب اغراضه. نظارة طبيعية، نظارة مثلها، عندي اثنين، سوكم بالاثنين، عندي الثالث هون. so كبيت اثنين وعندي الثالث، ما بعرف ليش عندي ثلاثة اصلا. okay الصدمة الكبيرة، كلهم نفس. ماما ليه عندي من كل نظارة خمسة نفس الشيء؟ ليه عندي من كل نظارة خمسة نفس الشيء؟ عم صورهم على السناب، عم قلن طلعي، واحد نفسها، اثنين، ثلاثة، أربعة. قالوا خليت وحدة هون مشان ما روح الموديل علي. بس كلهم برادا. يا حبيبتي برادا. اكيد جايك هذا يا شيء وفي هذا. ليه انا والله العظيم خلي مشان تهديهم لحدا. ما هو هيك عم حطهم على جنب مشان انه اهديهم لحدا، بس طلعوا مصدومة انا. اروح فين؟ اهرب من فين؟